دي أنواع الsteroid. أسباب الsteroids قسّمها: bilateral choanal atresia في النيزوفارينكس، retropharyngeal abscess وTB في الhypopharynx، في اللارynx في 2 بحرف الN neoplastic وneurogenic laryngeal carcinoma وbilateral vocal cord paralysis. التريكيا أفتكر 2 T's منها traumatic وزي الforeign body inhalation tetany trauma وtetany. التيومر في النيزوفارينكس بيعمل لك local cause للإبستاكسس مع النزل septal defect والنزل irritation والwicking. وفي أسباب للإبستاكسس vascular واحد منها local اللي هي الهيمانجيوما، و general vascular causes الهايبرتنشن والأنيوريزم، و general bleeding disorder الهيموفيليا والثرومبوسايتوبينيا أو بياخد أسبرين. نسبة الانتيريور إبستاكسس 90% في طفل أقل من 10 سنين، أما البوستيريور نسبته 10% في old person أكتر من 50. المانجمنت بتبقى بستبس زي كده في الابستاكسس ABCDE أول حاجة، بعدين توكال فازوكونستريكتور وبريشر 15-20 دقيقة. لو persistent breed يبقى بتعمل نيزل كوتري لو شايف البليدنج فيسل، أما ريفري وريكارنت بتعمل نيزل باكينج على حسب النوع اللي موجود أو اللي شاكك فيه من السيمتومز، ولو ما نفعش تعمل اندوسكوبيك لايجيشن سيرجري. الأسوفيجاس ليه 3 constriction معروفين على 15 سنتي 25 سنتي و40 سنتي من الأبر سنترال انسايزوس، الكرايكوفارينجياس الأرش والسفنكتر. أهم سيمتوم للأسوفيجاس هي الديسفاجيا، وبقسمها أورال كافيتي وأوروفارينكس، هايبوفارينكس كوز وأسوفيجيال كوز. هنا الديسفيجيا تحصل مع الدنتال كاريس مع التونسولايتس مع بيريتنسول ابسس وكوينسيز واي ابسس هنا في الاوروفارينكس. هنا في الهايبوفارينكس فكر في الفارنجيال باوتش، في اسوفيجيال ويب هنا من تحت او بلامر فينسون سيندروم واللي بعاوز دايليتيشن للويب وايرون للانيميا. اسوفيجيال فكر في ديفيوز سبازم وسكلوديرما واكاليجيا وستريكشر. الاكاليجيا علاجها معروف نوماتيك دايليتيشن او مايومكتومي، أو الحاجات بتنفع مع الاتنين أكاليجيا وسبازم اللي هي البوتوكس والCCB. والانفستيجيشن اللي بيشنت عنده ديسفيجيا باريم سوالو ومانومتري وأبر اندوسكوبي. كومبليكيشن بتاعت التونسلايتس قسمها لي لوكال الأبسيسس اللي معروفة بتاعت الديب نيك انفكشن، يعني لوكال سبريد للنك، وسبريد للهايبوفارينكس واللارينكس، ده اللي تقدر تروح عليه التونسلايتس، أو سبريد للبلاد وتعمل سبتسيميا وبتعمل general complication تانية من ناحية الستريبت molecular mimicry اللي هي الجلوميرولونيفرايتس والروماتيك فيفر.